السلام عليكم بنات، صباح بخير. كنتمنى تكونوا بالف خير وانتم كتشوفوا هذا ال vlog. معكم مريم la chaîne مريم من قطر. vlog جديد واخيرا. المهم انا déjà صورت لكم فيديو علاش غبرت وكذا، يمكن ما غيطلعش، الله اعلم، هذا واقيلا قبل منه. ما علينا، جيت انا ومالين الدار، ماما معايا، ماما mais ما عارفش، ماما جات عندي، الحمد لله والشكر لله، الحمد لله على سلامتك. ايوا انتم معنا. جينا هنا بالحزم حيت كاين واحد المعرض ديال العطور، ديال العود، ديال داكشي زويون. ان شاء الله جيت نشارك معكم، نشوفوا شنو الجديد ولا خدينا شي حاجة نوريوها لكم. انتم معنا. بالنسبة للبنات اللي ما عارفينش، ماتش راه داير واحد الضجة هنا في قطر ما يمكنش. هو brand سعودي ديال اخت يزيد الراجحي، ما عرفتش صراحة شنو سميتها. محمد، شنو سميت اخت هذه؟ شنو سميتها صاحبه الماركه؟ صاحبه الماركة شو اسمها؟ راجحي. ساره ولا ما عرفتش، المهم. يزيد الراجحي. ايوا، المهم ودايره ضجه، عندها العطور بحال تقولي يعني اصليه، يعني الريحة ديالهم بحال اصلية وحتى الثمن يعني رخيص. بحال مثلا ديور، كتلقاي عندهم ريحه ديال ديور بواحد الثمن خيالي، يعني هما دايرين واحد السعر هو 75 ريال fixe، يعني كاع العطور ديالهم. المهم انتم ان شاء الله الا قدرنا، حيت الزحمة عندهم تما، الا قدرنا نوصلوا لهم راه غنصور لكم داكشي اللي عندهم. ما شاء الله البنات، شوفوا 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 الزحمه، شوفوا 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 شوفوا، ما شاء الله، خصوصا على مات هذا اللي هنا. حتى انا غنمشي ناخذ منه ضروري، داير ضجه. ايوا ها انتم معانا. صراحة المول ال décoration ديالها بحال فاندوم مول، تا هو عندنا داك ال vibe ديال القصوره وديال داكشي زوين. يلا ايوا يلا يا البنات، على وعدنا وسعدنا، حتى حنا شادين الصف اللي ليها ليها، صراحة اللي ليها ليها، عندنا ما نديرو. ما ضحكاتني، مازال ما جربناهم ولا عرفنا الثبات ديالهم ولا حتى شي حاجه. انا نعطيكم الراي ديالي ان شاء الله الصريح، واش كيبقاو ثابتين ولا لا. المهم انتم معنا. عاد باش كاين الصف من مورانا. حنايا البنات بعد ما عرفت شحال من ساعه، يلا قربنا شويه، باقي خصنا نمشيو حتى عند ديك اللبسه الخضر عاد باش يوزعونا من دوك الجوايج. ايوا المهم ايوا يا البنات، يلا دابا راه غنقول لكم معاش بدينا مع سالينا. يلا وصلت نوبتنا وخدينا هذا ديال ماتش اللي قلت لكم. صراحة بغيت نصور معكم داخل ولكن شو بابا. شلون القهوة؟ بابا كان كيشوف فيه. ماما وبابا ومحمد. صراحة الاجواء رهيبه. هذا كان ما سميتو القهوة العربيه، كيديروها في الفاخر، الدله ديال القهوة العربيه. واخيرا خدينا تقريبا شي 5 ولا مع 6 العطور. صراحة بغيت مازال شي وحدين ولكن عرفتي out of stock، يعني عجابج out of stock، يعني خاص باش ندور لكم الكاميرا عندي. عرفتي البنات، بغيت شي عطورات اخرين. انا كنت already باغا نخدم، already انا عارفه شنو اللي كاين عندهم شنو اللي ما كاينش، ولكن شي وحدين من هذوك اللي بغيتهم out of stock. قالوا لي بعد يومين ان شاء الله غادي يجيبوهم باذن الله، وغادي نجي ناخذهم، نقول لهم غير السمية بلا ما نشد الصف بلا حتى شي حاجه. قال لك الا عندك السمية ديال ال product يعني بلا ما تشدي الصف اصلا. ايوا المهم ها انتم معنا. ها كاين شي ماتش دابا بابا؟ وراه باقي الصوت الثاني. باقي. انت بابا نحطو في القهوه، حنا غنمشيو قطر نشوفوا واش باقي فيها شي حاجة ولا لا. ايوا يا البنات، المهم مورا ما خرجنا، بابا حطينا في واحد القهوة هنايا، ما كيبغيش هو يدور بزاف في الطوموبيل، كيبغي قهوة ويتكونسونطرا. جينا بغينا نطلبوا، اوه ما كتبان. جينا نطلبوا الماكله، جينا نطلبوا العشاء حيت مازال ما تعشيناش وميتين بالجوع صراحه. المهم انتم معنا. وسايبكم انا اتغلهم عم المدى الكل، وسايبكم انا اتغل. عيال ولاد لا ايمان، عملت لهم ايمان، عيال ولاد لا ايمان. شوفوا البنات، هاد العباية خديتها البارح في المعرض ديال الشتاء للتسوق. صراحة زوينة والله العظيم ما خديتها، صراحة سخونة، دايرة بحال شي manteau، عندها الجيوب هنايا كما كتشوفوا، عندها الجيوب تمايا على لديك مكالمة من 5. شي كاين صراحة هاد العطور تاع ماتش باش يخليو لك واحد الريحة واعره، خلطيهم كاملين، صح ولا لا؟ انا عجبني ديال الجريفوت هذا خذينا. شوفوا البنات سويب، شوف شوف شوف، عطيني نوريهم. هذه شويب citron بحال ديال المغرب ياك؟ بس هذه ماشي الحامض هذا جريفوت. اوه عجيبة صراحه، ولكن انا ما كنشرب الصراحة شويب citron، ولكن ما عرفتش المهم واش بحال ولا لا، حيت انا اصلا ما كنشربهاش. محمد اللي شربتي عندنا في المغرب. هذه. لا. جري فوت ديما كنشربها. واللي بحال اللي في قطر ولا غير؟ لا. ديالنا بوحدها. هذيك راه زوينة، هذيك ديال ديال المغرب الحامض. حاجة عندنا حنا حوايج زوين في المغرب. ولكن هذه زوينة هنا، هذه مش صراحة هاد الحمراء هادي هي اصلا ما كاينش في المغرب، ولكن هنايا راه واعرة فعلا، عجبتني انا. هذاك سميتو جري فوت. جزيرة العطر حاله هنا وحاله في المعرض. لا المعرض دابا صافي ساهله سد، حنا اصلا خرجنا لقينا صافي خلينا ما كاينش، كلشي سد، بقى غير marché هو اللي حال، حيت عليه واحد الصف ما يمكنش. ايه واش غنديرو؟ يلا حنا وصلنا عندي دابا تقريبا الوحدة وحده pile 2 دقيقه، على الله يكون واجد، حيت صراحة ما تياخذوا 25 دقيقه، 25 دقيقة باش كيوجد ال order. نشوف الا وجد هذاك باقي، راه حنا نتسناو. هاي ال order يلاه جابتها لينا البنت. خدينا عبد الله. ال fried chicken من عند كيجن. يا شيخ لا كنت حاسب بس. ديما يمكن déjà وريت لكم la marque تما انا كيعجبني. إيه. السلام عليكم بنات، صباح بخير. المهم هذا النهار الثاني هذا، خليتكم البارح ما عرفت واش كنت غنوريكم العطور مع داكشي ما عقلتش. المهم فاش وريتكم العطور يمكن وداكشي. المهم دابا النهار الثاني اليوم ان شاء الله، بابا ومحمد صايمين، انا ما صمناش وكالات، ما علينا. غنمشي دابا وكيودن مزال ما وصلنا عند ما الدار، غنمشيو نفطروا معاهم باذن الله، وديك الساعة ان شاء الله نشوفوا ال plan كيفاش غادي يكون. خليكم معنا. بنات وصلنا عند مالين الدار، غادي ناخذ الاغراض اللي جبنا، قهوة وكبسه شغلات. المهم البنات ما يلاه دابا طاحت لي الفرصة باش انا نشارك معكم العطور اللي خديتها، غنشارككم معكم دابا. هذه هي الماركة اللي دايرة ترند دابا حاليا في قطر وفي الخليج، واللي صراحة الثمن ديالها مناسب جدا اللي هو 75 ريال، 75 ريال العطر. المهم انا عطيتكم already حفيت بحليت هذا هكا، وصراحة الثبات ديالهم زوين، يعني اقل شيء 3 ايام وكتبقى فعلا الريحه، خصوصا الا خلطتيها مع شي بخور اللي هو كيتشابه مع العطر، يعني كيبقى في الحوايج مده طويله. زائد انه الثمن ديالو زوين، يعني رخيص فعلا رخيص. خديت منه تقريبا شي خمسة د العطورات، انا نشاركهم معكم دابا. صراحة درت واحد الفيديو في تيك توك وقلت غادي نحلهم في تيك توك، قلت لهم لا سمحيني غنمشي نحلهم في اليوتيوب، وانا غابره عليهم شحال هادي ما نحلش الروايح عندكم، ما يمكنش. already حليتو، انا نبدا لكم بين احسن وحدين عندي اللي هو Opium. Opium معروفة already، هما اصلا مستوحات من ماركات العالم، يعني مثلا من ديور، من كوكو شانيل، من بزاف ديال الحوايج. يعني هذه دابا بحال Opium، Black Opium، كتبي على Opium راه نفس الريحة بالضبط واحسن بحث، ما خفت نكذب، ولكن ما يمكنش الثبات. انا كنرش ونعاود، راه ما يمكنش، فنانه. ثاني حاجة اللي حليناها اللي هي Blue Horse. Blue Horse صراحة حتى هو زوين فن، يعني الريحة ديالو عجباتني، يعني كتجي مع الرجال مع البنات في نفس الوقت. كاين شي واحد اللي كيجي مع البنات مع الرجال، ولكن انا مثلا مايلين بزاف للرجال. بحال مثلا هذا حسيتو يعني موالم للكل، يعني بحال قلتي شي عود، شي حاجة اللي زوينه، هو ماشي عود، هو ازهار يمكن، يعني واش غنقول لك، واو انتعاش انتعاش بحال كاينه في الطبيعه. يا لاله وجا الوقت الحاسم اللي غادي نفتح معكم هادو اللي كانوا مسدودين. انا شميتهم bien sûr، شميتهم عندهم في المعرض، ولكن صافي نسيتهم. هذا سميتو مليون، هذا ديال الرجال صراحه، هذا محمد اللي اختاره. هذا الامانة محمد اللي اختاره. اوف البنات خطير خطير والله، مليون خطير، ما كنتش عارفه نقول لك. اكسنتو هذا للامانة البنات ما فهمتش انا كيفاش تجا عندي. انا طالبه كوكو شانيل، يعني مستوحاة من كوكو شانيل، سميتو كوكو، كيفاش عطاوني اكسنتو ما عرفتش. انا يلا دابا غادي نحلو، يلا غنجربو معكم في نفس الوقت. حتى الناس على التيك توك هما قلت لهم غادي نقول لكم الراي ديالي فيه. خليو اخر حاجة نشوفوا هذا اللي already هذا انا وماما اختاريناه، عجبنا، يعني ماما قالت لي خدي زوين، هي اختارت قالت لي العود، عود اصفهان، هادشي المواد اللي كيعجبهم العود. اكسنتو بسم الله يا رب يكون زوين. انا ما عرفتش علاش كاع الروايح كيعجبوني، واحد شوية كنحس براسي كيضرني من كثرة ما كيعجبوني الروايح. زوين خفيف زوين ظريف صراحة، الروايح ديالهم كاملين واعرين، احسن ما كنشوف الروايح ديالهم اغلبية زوينين. كاينين الروايح اللي خفاف اللي انا اصلا كنت غادية على حسب انجلينا، ديك العطر انجلينا، داك ال pink، هذاك ال rose، كاتبين عليه هما تسمين لينا. بصراحة ملي شميتو جاني بارد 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 بزاف. ايوا يا البنات، هذا ما كان، شاركت معكم العطرات اللي خديتها من ماتش. و البنات كاين في قطر تقدروا، راه باقي وقيلا باقي حال المعرض، باقي فيه شي ايام يمكن، ما عرفتش. المهم حاليا باقي، mais غنلوح الفيديو والله اعلم واش يكون باقي ولا لا، ما علينا. المهم هادو هما العطورات اللي خديت حيت الديكور ديالهم ça va، ما بيش انك تحطيهم في بلاصة وحده، كيجي الديكور ديالهم زوين. تحطيهم مثلا في شي ديك اللي كتكون فيها الطبقات، واحد جوج ثلاثة مثلا، ديال جوج بلايص جوج بلايص، كتحطي وحده فوق وحده فوق وحده، غيجيو زوين. انا ما عندي صراحه، غادي نحطهم غير مع العطور اللي عندي already. وانا مثلا العطور هنا جات الفرصة باش انني غادي نعاود لكم علاش انا غبرت. صراحة ما فهمتش هكاك لله سبيل الله، يمكن حيت انا من النوع اللي ما كنقدرش ندير بزاف ديال الحوايج دقه واحده، داكشي علاش نصور يوتيوب، نخدم، نقابل شي حاجه، هادي ما كنقدرش. فالمهم صراحة كنا شرينا واحد الصالون، صالون جميل، شراه راجلي وبدينا خدامين فيه، شراه هو وختو وبدينا خدامين فيه، وبدينا يعني attaque وداكشي كان عاجبني وبزاف وداكشي. ولكن صراحة انا ما حنا عرفتونا الخدمة ديالنا في شكل، وانا الطريقة ديال الخدمة ديالي خص تكون عندي الصورة واضحة قدام عينيا، يعني يكون عندي الهدف واضح وتكون عندي حتى الاستراتيجية ديال العمل تكون واضحه. انا فاش ما كانش عندي ديك الاستراتيجية ديال العمل واضحه، صافي انسحبت ورجعت وخرجت من الصالون بصفة نهائيه. وحتى نيت صراحة شغلني بزاف على والدي، حيت انا حاليا عندي ماما، جات عندي ماما. الناس اللي ما عارفين عرفتوا طاح لي التليفون قلت لكم اودي كما كتعرفوا جات عندي ماما الكبيرة ديالي، الحب الزين، كيما شفت معايا في ال vlog. الحمد لله، اللهم لك الحمد. كتب الله يجيو عندي بجوجهم. صراحة انا دابا راه ما قادني فرحه، اللهم لك الحمد، اللهم اتم علينا النعمة يا ربي وتوفقنا ان شاء الله اننا نسعدهم ونفرحهم يا ربي باش ما قدرنا يا ربي. هذا الشيء اللي كاين البنات. انا بديت الصالون عاد باش جات ماما، يعني بديت انا دخلت في الصالون رجع صون جات ماما. وفاش جات ماما قلت لكم، فاش جات ماما يعني لقاتني انا بزاف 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 مشغولة وقتي عامر، ما عرفتش كيفاش، ما كنحس براسي ما عطيتهاش وقتها. كنحكي كتقول لي لا عادي، امور طيبه، يعني ديها في شغلك وهادي. ولكن انا هكا دايرة شخصيتي، كنبغي كل حاجة نعطيها وقتها. وسبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم، فاش بقيت كنفكر هكا ونيت فهادشي، فاش كان واحد التفاهم في الصالون في طريقه الخدمة وداك الشيء، ما يعني صافي قلت انا من الافضل لي انني ننسحب. ما عندي حتى شي، يعني ما كاين حتى شي حاجة ما نربحها ما نخسرها. قلت ما فيها باس انني نخلي واحد الحاجة على قبل راسي اولا، فعلا على قبل راسي، حيت انا من النوع اللي يعني اول حاجة تكون عندي نتيجة واضحه، طريقه العمل واضحه. ما بزاف الناس اللي غنكون خدامه معاهم يكونوا يعني عندنا نفس الهدف، نفس الرؤيه. الا ما كانش انا فراني كيف ما شفتوني خرجت، والحمد لله كانت من احسن حاجة درتها. علاش؟ حيت يعني تفرغت لماني الدار، يعني تخيلوا عامين وانتي غابره على داركم، على والديك وداكشي. واخا جاو عندي هما في داك العام، بقيت ديال داك العام، ولكن هذا العام الجو ولا زوين احسن من داك العام. داك العام كان الصهد بزاف. ما علينا، دوزت معاهم وقيته زوينه. يعني كما قلت لكم عامين، يعني انا مشيت طليت عليهم غير مده شهرين في المغرب، وديك شهرين حتى انني يعني حيت كانت معايا عائلة راجلي، اول مرة يجي وجات يعني حشومه انني ما نعطيهمش حتى هما وقت، يعني ما خديتش وقتي بزاف مع مالين الدار للامانه. حتى من عائلتي يعني كنت باغا نشوفهم واحد بواحد، ولكن ما قدرتش، ما كانش عندي الوقت نهائيا. ان شاء الله مرة اخرى باذن الله. ايوا هادشي اللي كاين. الحياة ديما كتمشي كيف ما بغاها الله، ماشي كيف ما بغينا حنايا. ولكن انا الحمد لله بالعكس فرحانه، انا غير ملي مشيت طليت على المغرب وشفت داك الشيء راه عطاني واحد l'énergie كبيره. وواحد الغربة ماشي سهله، واخا يكون راجل، واخا تكون الحياة زوينه، كيكون ديما ال manque ديال la famille كيكون تما. ما علينا، هادشي اللي كاين، واللهم لك الحمد، والله يسر الامور للجميع يا رب. اللي كيتمنى شي حاجة الله يحققها ليه، واللي مازال ما شافش والديه ان شاء الله يا ربي تيسر ليه الامور، يشوف والديه ولا يجوا عنده ولا يمشي عندهم. المهم هذا ما كاين في هذا الفيديو. طلعوا لي فراسكم بزاف بزاف بزاف، وكنبغيكم كاع الناس اللي كيسولوا فيا، غير خدتكم، شكرا لكم بزاف بزاف. انا شفت les messages ديالكم في انستغرام، صراحة ما فرحتوني بزاف، والدعاوي ديالكم اللي ما عندي ما نقول صراحه، والله ما عرفت، انا ما كنعرفش نعبر.